الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفيني والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفيني والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفيني والذي يميتني ثم والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق
واغفر لأبي واغفر لأبي إنه يوم لا ينفع مال ولا بنون يوم لا ينفع مال ولا بنون واغفر رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق واجعل لي لسان صدق رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من واغفر لأبي واغفر يوم لا ينفع مال ولا بنون واغفر مال ولا
بسم الله الرحمن الرحيم كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون كتاب مرقوم يشهده
مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون زادوا من تسنيم بسم الله لا